وين هاد اللعيبة الحمراء اللي درتي؟ ريقله ياك. جرب الاخرى. شنو؟ الحمراء. شو هاد اللعيبة؟ انا نمشي نجيب سميتو من الكوزينة. شنو هادشي؟ سيري ديري يديك مع غفلون راه مابقاش الوقت. واش عاضين على شي واحد؟ وراه كنا باغيين نعرضوا على الدراري ولكن هو اللي تحت تقطع عليهم الويفي. هيا ما تقوليش الدري كتحتفلوا براس العام. واش كتحتفلوا بعيد ديال النصارى؟ تمنى حنا يهود ولا مسلمين؟ حنا كنحتفلوا براس السنة. على راس السنة ديال المسلمين؟ مالكم ما كديروا هادشي فاتح محرم؟ وما كرهناش، راه البيسريات تيكونوا سادين. حيتاش عيد ديال المسلمين. شكرا. و puisque دابا البيسريات حالين، هذا اكبر دليل على ان هذا عيد ديال النصارى. اولا هذا ماشي عيد، هذا غير بحال شي مناسبة كنحتفلوا فيها بخروج ديال سنة ودخول ديال سنة اخرى. وزيدون بنادم خدام العام كامل، ما محتاجش شي فرصة زعما فاش يفوج شوية. ما نفوجوش. ها؟ ما نفوجوش. لا ماشي زعما فوجوا، ولكن زعما في ما نعرف انايا في المناسبات ديالنا وبالتقاليد ديالنا. وهادشي هذا اصلا راه هو ديال الاستعمار. يوسف، المغرب راه بلاد متفتح وفيه بزاف ديال الثقافات، وما فيها باس احتفلنا مع الاديان كاملين بالاعياد ديالهم كاع. اش فيها؟ ياك هما من اهل الكتاب وولاد عمنا. اش من مناسبة ولا واش هذا احتفال اللي ملي كتهبط للزنقه كتلقى فيه الطاسه والسكيريه والكريساج؟ دخلنا عليكم بالله اش من احتفال هذا؟ ولكن الا شربنا الطاسه في الدار هانيه. شوفي الا ديرونجاك راس العام ديري براسك بحال انت في شي سواري ديال السبت مزيانه. عماد النتيفي، فاطمة الحوات، عادل الميلودي، حسين سلاوي، رشيد طوسي، مصطفى بورغون. هي في الصراحة زعما انا راه ماشي ضد هكا، انا راه هي ما مولفاش هادشي ديال الشجر والورد انا راه والديا كيحتفلوا براس العام. كيديروا داكشي ديال كيديروا حلوة د la crème وكيتفرجوا في السهرة. شربي شربي، مازال غتقولي احسن من هادشي. جاري بقى وحده، شكون بغا؟ ما تا واحد. يا طلقوا الويفي. ماشي. هذيك راه واخا ديال النصارى راه حنا مسلمين نحتفلوا بصح. هكاك. هكاك يا احتفظين. هما اصلا شحال كان 3 صاحبتي بغيتي شوية؟ لا لا الا بغيتي نقول والله بحال شايفك في شي بلاصة والله العظيم، ما كتفهمنيش ولكن شايفك في شي بلاصة. انت راه.